صامتة وسريعة، وحمولتها تبلغ عشرات الأطنان من القنابل النووية. وعلى الرغم من عمرها وتصميمها القديم، إلا أنها تشكل رعبا للولايات المتحدة بعد أكثر من نصف قرن على تصنيعها. آلة بوتين المخيفة التي لن يجرؤ أحد على الاقتراب منها. هل سمعت عزيزي المشاهد من قبل عن طائرة قاذفة بمدى غير محدود ويمكنها البقاء في الجو لأيام وأسابيع دون أن تتزود بالوقود؟ في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك تفاصيل وأسرار آلة القتل النووية كليا توبوليف 95 لال. خلال الحرب الباردة تحديدا في العام 1961 عمل الاتحاد السوفيتي على بناء قاذفات بعيدة المدى تظل محلقة في السماء ولا تتوقف عن الطيران ولا تحتاج للتزود بالوقود. أراد أن تكون قاذفاته تحمل أسلحة نووية وتطير بالطاقة النووية، وأن تكون قادرة على حمل أوزان ثقيلة ورشيقة وسريعة للغاية، والأهم من ذلك كله لا تتعطل. ولأجل هذا الغرض تم بناء مفاعل نووي خصيصا لطائرة تيو 95 وتم وضعه في النصف الخلفي منها، وتم ربط المفاعل مع 4 محركات من نوع موتور بوبروبس وكوزنستوف إنكي 12 الجبارة. وقد تم استخدام الصوديوم السائل وأكسيد البريليوم والكادميوم وشمع البرافين والصلب لصنع ألواح حماية من الإشعاع النووي الناجم عن المفاعل، لتكون طائرة آمنة على الطاقم وطواقم المطارات ولا تتسرب منها الإشعاعات الضارة بالبيئة خلال رحلتها. البدن والهيكل الخارجي للقاذفة لال. بلغ طول القاذفة توبوليف 95 نحو 49.5 متر، وبعرض 51.1 متر، وبارتفاع 12.12 متر، وهي ذات أبعاد النسخة التقليدية من تيو 95. بلغ وزنها 129 طنا وهي فارغة، بزيادة تبلغ 40 طنا عن النسخة الأساسية و188 طنا كأقصى حمولة. تعمل الطائرة ب4 محركات توربينية من إنتاج شركة كوزنستوف السوفيتية، وتولد المحركات مجتمعة قوة دفع تبلغ 88 ألف كيلو واط، أي ضعف القوة من المحركات الأساسية. وأتاح المفاعل الخاص بالطائرة التسلق بسرعة 16 متر في الثانية بدلا من 13 متر، والارتفاع حتى 19 ألف متر بدلا من 16,300 متر. بلغت سرعتها القصوى 1200 كيلومتر في الساعة بدلا من 850 كيلومتر في الساعة. أما نطاق العمليات فهو غير محدود، ويمكنها التحليق لأيام وأسابيع متواصلة. تحتاج تيو 95 لال إلى طاقم أساسي مؤلف من 5 أفراد، وفي بعض الرحلات يمكن توسعة الطاقم إلى 9 أفراد بحسب مدة الرحلة ونوع المهمة وطبيعتها. آلة القتل الروسية. بمقدور تيو 95 حمل 16 صاروخ كروز جو أرض داخل هيكل الطائرة، بالإضافة إلى 6 نقاط تعليق خارجية يمكنها أيضا حمل ذات الصواريخ، أو يمكن تحميلها ما يصل إلى 21 طنا من الذخائر الأخرى كقنابل فاب 500 بمعدل 42 قنبلة أو 60 قنبلة من طراز فاب 250. ولبعض الإصدارات من الطائرة تيو 95 المجهزة بوسائل الحماية من الإشعاع القدرة على تنفيذ هجمات بقنابل نووية، ومن المرجح قدرتها على حمل 4 قنابل نووية وتنفيذ طلعة جوية واحدة لتنفيذ الحمولة على مراحل أو دفعة واحدة. وبحسب وسائل الإعلام الروسية فإن 35% من الرؤوس النووية الروسية التي يبلغ عددها نحو 7000 رأس، أي ما يقارب 2300 رأس نووية، يمكن تنفيذها عبر القاذفات الجوية. ومن هذا الرقم الهائل تمتلك تيو 95 حصة الأسد، فهي القاذفة الأكثر استخداما في سلاح الجو الروسي على عكس الأنواع الأخرى من الطائرات ذات المهام المشابهة. أما الأسلحة الدفاعية فتمتلك تيو 95 مدفعا رشاشا في مقدمة الطائرة وآخرا في الجزء الخلفي، وكلاهما من طراز نودلمان ريختر N30 من عيار 30 ملم بمدى يصل إلى 9200 متر، وبمعدل إطلاق يبلغ 850 مقذوفا في كل دقيقة لكل مدفع. التاريخ التشغيلي.
دخلت توبوليف 95 الخدمة في العام 1951 إبان الحرب الباردة، ولعبت دورا هاما في تلك الحرب لكونها كانت أحد أوراق السوفييت للضغط السياسي والدبلوماسي على الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا، أكثر من كونها قاذفة نووية. وتم تعديل الطائرة من ذلك الحين إلى اليوم عدة مرات، شملت أنظمة الملاحة والاتصال وأنظمة الحرب الإلكترونية ومحركات الدفع. أما النسخة لال فقد دخلت الخدمة في العام 1961 وأنتج منها 5 طائرات فقط. أحيلت للتقاعد في العام 1967 بعد أن قامت الولايات المتحدة بتطوير قاذفة استراتيجية تعمل بالوقود النووي من طراز NB36H، مما استدعى إبرام معاهدة بين الطرفين لوقف تطوير القاذفات التي تعمل بالدفع النووي وتطوير الصواريخ النووية الجوالة. من المرجح أن القاذفات ال5 التي تمتلكها روسيا اليوم جاهزة للخدمة ولا يتم تفكيكها، مما يعني أن خطرها لا يزال قائما، ولا تزال إحدى وسائل الضغط التي تلوح بها روسيا لإرهاب حلف الناتو. أسطول الرعب الروسي. يتكون سلاح الجو الروسي من 3914 طائرة حربية قيد الخدمة الحالية من أنواع مختلفة تشمل 818 مقاتلة و2416 طائرة هجومية، إضافة إلى 1524 قاذفة وطائرة نقل عسكرية و414 طائرة تدريب، بينما يصل عدد المروحيات إلى 1451 مروحية، بينها 511 مروحية هجومية. تمتلك روسيا في هذا الأسطول الجوي المرعب نحو 700 قاذفة من طراز TU-95 من 20 إصدارا لا يختلف فيهم سوى بعض التفاصيل، ومن أصل 700 هناك 500 قاذفة تعمل في سلاح الجو الروسي كقاذفات استراتيجية بعيدة المدى، ونحو 200 منها مخصصة لأغراض الدوريات البحرية والقطبية وللشحن العسكري والخدمات اللوجستية، وأكثر من 45 طائرة TU-95 تم تعديلها لنظام الإنذار المبكر أواكس. أيضا تم تحويل بعض الطائرات لطائرات ركاب ونقل مدني لصالح الخطوط الجوية الروسية. باختصار، يمكن القول إن TU-95 بكافة إصداراتها هي آلة عسكرية فريدة لم يعرف التاريخ منافسا يتفوق عليها. وأنت عزيزي المشاهد، هل كنت تعرف بالنسخة لال من القاذفة توبوليف 95؟ وما تقييمك لقدراتها كقاذفة تعمل بالدفع النووي؟